روحوا البنات جربوه وما تندموش، ديروه بالطريقة نتاع ما ربي يرحمها وبطريقتي انا، والله غتدعوا لي بالخير، خاصة اللي تحب الفلفل الحار. البنات اللي ما تحبش الحار تقدر تخلط معاه شوية حلو، لازم فيه هو البنه نتاعو في الحار. اللي عندها الاولاد صغار تقدر دير فيه الحلو. البنات نتمنى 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 من كل قلبي راني فت بنياتي الزينات القافزات. هاي صحيتو، في امان الله. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الطيبين إلى يوم الدين. اللهم يا رب أرحم والدي واغفر لهم وأسكنهم الفردوس الأعلى واجمعني معهم في جنات النعيم وارحم جميع موتى المسلمين يا رب العالمين. صباح الخير البنات، اليوم نهار الجمعة في الصباح، جمعة مباركة إن شاء الله. نصبت شوية بربوشة راهي طيب من هيها البنات، وجيت قلت ندير معاكم شوية فلفل هذا وصفة من وصفة أم ربي يرحمها البنات. شوفوا البنات الفلفل هذا، كاين هذا وكاين هذا. هذا البنات راح ندير لكم فلفل بومفور مرقد. اللي عندها الفلفل هذا صحاب الصحة، انتم عندكم بزاف من هذا، حنا نقولوا له بسكري ولا هذاك الجزيري الطويل البنات ثاني يصلح لي كيما هكا. انا درت تشكيله متنوعة البنات. شوفوا البنات، بسم الله الرحمن الرحيم. حكمت الفلفل نتاعي هذا القصير، هاني غسلته البنات ثلاث خطرات، نحيو له غير هكا الشاشيه هذه تاعو هكا. وهذا البنات ها خليتكم عينه باك تشوفوها. وهذا البنات الطويل، هذا البنات الطويل شوفوا نحلو هكا البنات. اللي عندها فلفل الاحمر هذا البنات ديروا، ها هو كي يجي البنفور نتاعو ما شاء الله. انا ها هو كيما هنا، ها نغسلو حتى هو، ها هو كي هذا الاحمر راح نخلط، انا راح ندير منه من البنات. راني غسلتهم دوك خطرتين ولا ثلاثة مع قطرة تاع خل. واش ندير البنات؟ هذا القصير شوفوا، ها الكسكاس قدامكم، هذا القصير البنات نشقو برك هك ونخليه نلوحو في الكسكاس. ها نفوروه البنات، نذرذرو شوية تاع ملح ونفوروه ونخليه البنات يبات ليلة كاملة. كيما انا درتو الصباح قادر العشية نخدمو، واذا درتوه مع العشية ديروه وخليوه يبات. لازم كي تفوروه تخليوه يبات يقطر من الماء نتاعو خلاص باش ما يفسدوش. الفلفل هذا حار وبنين. انا هكا كيعود وقت الفلافل البنات باش ندير العودة نتاع الشتا تاع الفلفل كيما تعلمت عند امي ربي يرحمها. هذا الفلفل على طريقه امي ربي يرحمها ويوسع عليها. اليوم نهار الجمعة راني دعيت لكم امي ربي يجعلك في جنات النعيم. نشقو كامل هكا البنات، ها نشقو هكا. وهذا البنات هذا كي عاد حار وكبير، هاني غسلته خططين ثلاثة. هذا البنات نفبرو وحده، نحكم الراس نديرو هك، شوفوا كيفاه نقسم الراس على النص. دوك هذا نقسمو الكل ونحطو ونكمل الوصفة مع بناتي. شوفوا البنات الفلفل هذا نتاعي الاخضر، بغيت برك نقول لكم حاجة كيفاه ديروا البنات كي تشقوها البنات. ماهيش تشقوه شوية برك قليل، تشقوه حتى لهنا هك، ها تشقوه طول تحلوا الراس على النص بس ما تكملوش، ها واضح. وهذا الاحمر البنات ها هو كي الاحمر، شوفوا ها هو كي قسمت الراس على النص. اللي بغات نحلو الزريعه تنحلو، انا نشريه بالزريعه. انا الفلفل هذا البنات راني نديرو نحتفظ به للشتاء، خشتو في الشتاء وقت الفلفل يجينا صامت وماهوش حار، نشريوه بالغلا وماهوش حار. وبصح دوكا كي عندها حار البنات، ها نزيد نعطيكم عينه هذا الاحمر كبير هذا، ها نحكموا راس تاع الفلفل تاعكم نقسمو هكا، ها ها البنات راس هكا على النص، راني نحيتو القعمه هذيك. ها دوكا البنات هذا ها هو كي بعد ما غسلته ثلاث خطرات، ثلاثة درت له شوية تاع ملح تاع خل، هاني حطيته في الكسكاس. دوك نعطيكم كيف ندير له. والبنات هنا حطيت البرمة نتاعي فيها شوية نتاع ماء، ها الفلفل نتاعي حطيته هنايا في الكسكاس. نملحو البنات باش ما يطيبليش صامت، دوك نعطيكم الملح البنات ندير شوية برك بيدي باش ما يطيبليش صامت. ها هو الملح، شفتوا الملح؟ ها الملح قدامكم، ها بسم الله الرحمن الرحيم. ها نملحو هكا كامل، ها نملح الفلفل نتاعي، نهز هكا الكسكاس من فوق باش الملح يروح من الفوق للتحت. ها نملحوه البنات، نملحوه باش يطيب لنا في الوفا يفور لنا مالح. هنا واش ندير البنات؟ هنا نغطي عليه، ها كي نغطي عليه واش ندير البنات؟ كي نعودو نفورو فيه ما نفوروش البنات حتى يطيب الزبدة خلاص، نخليوه حاكم روحو. دوك نفور هذا نحيه نديرو يقطر ونزيد نفور هذاك الاحمر ونكملو الوصفة مع بعضنا. شوف بغيت نقول لكم برك، ها هو كي الفلفل نتاعي هنا، شوفوا كيفاه اللون نتاعو كيفاه، او بدا راح يفور، نغطيه شفتوا اللون تاعو اخضر. دوك كي نطيب نفورو نص تفويعه نعطيكم كيفاه اللون تاعو يتبدل. ها لازم نغطيه ما تخليوهمش يشوفوا بزاف يطيح لكم يتهرهر لكم، لا لا، خليهم مشبوح حاكم روحو. شوفوا بناتي امهاتي الزينات الفحلات القافزات، ها هو الفلفل كيف نتحصلوا عليه. راني خطره على خطره نجي نديرو هكا البنات، قلبتو ها، شوفوا البنات دوك هنا ها شفتوا اللون تاعو كيف كان كيف رجع. دوك هنا البنات نحطو هنايا في الصفايه يقطر، لازم يقطر. ها انا قلت لكم البنات مش لازم طيبوه يروح زبدة يذوب لكم تحكي ما تحكموش فيه. ها البنات ها شوفوا كيفاه كان خضر ولا طاب صفر، ها سخون. اللهم اجرنا من حر جهنم. ها وفا وبقى حاكم روحو البنات، لازم كي تفوروه ها فوروه يبقى حاكم روحو. دوكا بعد ما نحيت هذا كي فورته فيه شوية ملح، نزيد البنات اللوح هذا الاحمر، ها نزيد هذا الاحمر، نزيد اللوح يفور ها قدامكم، اللوحو هنا قدامكم يفور. وحار البنات يشطح، نضحككم شوي، نقلبو يفور كل البنات بشوية ملح حتى هو، ونغطيه ومن بعد نحطهم فوق بعضاهم يقطعوا لي. انا ماشي حنديرو ليلة كاملة حتى درتو الصباح، منا نطيب في الغداء ومنا ندير في الفلفل تاعي. انا ما نكذبش عليكم، انا كل غوله وغولتها. ها شوية ملح نديرو في الفلفل الاحمر هذا هنا، بسم الله. ها الملح حتى هو البنات، ونزيد نفضو وما نخليش يطيح لي مليح مليح. ها قدامكم نزيد نهز الملح باش يدخل فوق لتحت. ها كيما ديروا هاد الحركة هذه، ها ونغطيه ونخليه يفور. ها من ناحية اخرى انا تاعني خليته يقطر الفلفل نتاعي، نكمل كامل نخليه يقطر. قشرت زوج ريوس ثوم في هاد ال quantité، نسحق الثوم ونسحق الخل ونسحق الملح. كي نكمل الوصفة نكملها مع بناتي. البنات هنا من بعد ما الفلفل نتاعي ها هو مقطع خلاص. واش درت البنات؟ شوف جبت المهراس هنا، لازم لكم المهراس، لازم لنا المهراس هذا الاسطوري هذا نتاع ناس الزمان. انا نقول لكم البنات ما زلت محافظة على كل شيء تاع ناس الزمان، ما زلت محافظة على حوايجي كامل تاع بكري كيما دير ليه. شوفوا البنات حطيت المهراس تاعي، غسلاتو مسحاتو نظيفها. هنا البنات درت زوج ريوس تاع ثوم، وكل وحده البنات دير الثوم على كمية الفلفل اللي عندها. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا لازمنا الثوم البنات، الفلفل هذا يبغي الثوم. ندير هذا الكل، خلي هذا شوية ساعة حتى نشوف، خاطر انا الثوم ما عنديش بزاف. هنا واش يلزمنا البنات في هذه الوصفة هذه؟ يلزمنا شوفوا مليح واش راح ندير. يلزمنا مغرف تاع كزبر، ها كزبر مرحي، هذا كزبر البنات، ها نديرو مع الثوم. ويلزمنا البنات يلزمنا شوية تاع ملح، ما نكثروش الملح على خاطر الفلفل نتاعي درتو في الملح، وكي نهرس نذوق. ها شوفوا البنات شوية ملح، نزيد شوية برك. هنا البنات اللي بغات تضيف الكمون دير شوية كمون، واللي بغات دير مع الكزبر دير الكروية افضل، هي كون تعود الكروية خير. انا راح ندير شوية كمون، شوية ما نكثرش باش نفرق ما بينه وما بين الفلفل هذاك تاع الكوكوط المقليه. البنات اللي طلبتوا عليا انواع تاع الفلفل، ها البنات تاع المغرفه تاع la crème درت نص مغرفه برك باش ما تجينيش قاطعه ريحه الكمون تاعي. البنات هنايا اللي طلبتوني في انواع تاع الفلفل، راني حاطه لكم في القناة انواع تاع الفلافل، انواع اشكال وانواع، مقلي في الكوطه، مرقداتو في الزيت، الطرشيه، والمرة هذه قلت لكم هذا بنصوبر. شوفوا البنات نهرس هذا مليح، نهرسو ونرجع لبناتي، نهبطو في الارض نهرسو باش يتهرس لي مليح. البنات من بعد اللي هرستو لازم البنات هالفلفل، هالوصفه تاع الفلفل هذه لازم لها المهرسه البنات، ما طابيوش الثوم، هرسوه. شوفوا ها شوفوا كيفاش هرستو البنه نتاعو كل فيها التهريسه هذه. هنا واش ندير البنات؟ نحي من الرسامه نتاعي هاد التوابل هادو، فهموني مليح واش راح ندير. ندير هنا بسم الله الرحمن الرحيم على بركة الله، نجيب هذا الكاس هذا وكلوا عندكم في الدار هذا الكاس، ها هذا راهو خل كيما نقول لكم البنات، ها خل، ندير كاس ناقص غير صبع، اها كاس هذا ناقص هاك صبع، ها خل لوحو هنا، ونخلط هنا مع هذا الكزبر هذا دقيقة. قلت لكم هاني كيفاش درت، هاني ولا ذوبت هذاك الخل هنا مع الثوم. لازم لكم المهراس هذا الاسطوري البنات، نفس الكاس هذا اللي كيلت به الخل البنات. بسم الله نديروا البنات زوج كيسان زيت ونذوق الملح. ندير الساعة كاس الاول، ها هو كي يجي فيها هكا بشوية تحمضيه، ونزيد البنات نشوف الساعة. هي كل وحده والخل نتاعها. اذا عاد الخل نتاعكم البنات قاطع وحمر حامض ما تكثروش الخل، ديروا نص كاس. انا الخل تاعي مليح. ها شوفوا البنات كيفاش نخلط مليح ونذوق. بسم الله، مليح. اي البنات ربي يرحمك يا ما وصي عليك. انا جاني حامضه البنات، ندير كاس ونص مع نص كاس تاع الخل هذاك، ندير كاس ونص. هنا الزيت ما تقولوش بزاف ام اسامة، على خاطر الزيت راه يحافظ لي عليه. ها شفتوا البنات، ها هو كيفاه. ونجيب الفلفل هذا نتاعي هذا اللي هو هنا قدامي نجيبو. لازم لكم المهرسه البنات، راني نهضر ونعاود. هنا واش ندير الفلفل تاعي البنات من بعد ما كثر لي خلاص خلاص، نمسح الكيرانه هذه كيف تاعي من الماء ونرجع لكم نكملوا نخلطوا فيها. شوفوا البنات، مسحت الكيرات هذيك ال cuvette نتاعي، مسحتها من الماء هذاك اللي تاع الطاشي مليح بال papier هذاك تاع الكوزينة. شوفوا البنات ربي يرحمكم، هذا البنفوبه كي نديرو نلوح شوية نص الخليط ونحكم الفلفل نتاعي البنات. بسم الله على بركة الله، نلوح بشوي هك نرقدو طول هنا هاك باش نلمو في porte-manger. اللي عندها بلاغه تاع قزاز دير في بلاغه تاع قزاز البنات. خلطو هكا، ها نخلطو بشوي ونحطو بجهة. علاه قلت لكم البنات هذاك الفلفل العربي هو يجي تقولنا ما ربي يرحمها. الفلفل هذا البنات يجي بالفلفل العربي يجي يهبل. هذا هو الفلفل العربي البنات، حنا نقولوا فلفل بسكري ولا فلفل عربي. نحكم البنات نلوح الفلفل نتاعي هكا بشوية وحار ونخلطها، نخلط على روحي. انا درت بغيت نخلطو هكا باش يجيني حار، وندخل بشوي مليح la sauce هكا، ندخلهم فيه بشوي ونخليه يترقد لي مده هنا. من بعد نلمو. اللي عندها بلاغه تاع قزاز لم في بلاغه تاع القزاز، واللي ما عندهاش البلاغة تاع القزاز انا راح نزيد البنات من الخليط هذا ها، ونخلي شوية باش نغطي به على الوجه. كي نديرو فوق على الوجه كنعمر porte-manger تاعي. ها واحد البنه يا البنات الفلفل هذا كي ديروه وتجربوه راكم تعرفوني على باش راني نحكي البنات، يهبل يهبل. ها شوفوا البنات نخلطو مليح la sauce تاعو التحتاني، نرجعو الفوق والفوق نديرو لتحت، ومن بعد نلمو نخليه مده قيس 10 دقائق ولا ربع ساعة وهو هنا في ال cuvette باش كي نلمو في ال boîte نكمل المراحل نتاعو معاه. الفلفل هذا يا البنات والله يا كي طيبوا شوية عدس ولا شوية لوبيا ولا شوية مرقه، ولا حتى لو كنت جوعوا برك تروحوا ديروه في طرف، تجبدوا شوية تحطوه في الصحن به ب la sauce تاعو وتاكلوه. الريحة نتاعو البنات راني حنزيد شوية صوص، الريحة نتاعو البنات من قلب الدنيا هنا في الكوزينة جا ما شاء الله، حتى في الملح وجا مليح. شوفوا البنات شفتوها، شفتوا كيفاه؟ ها هو كي دوك نخليه ونغطيه ونجيب porte-manger ونلمو مع بناتي. شوفوا البنات هنا من بعد ما لحتو هكاك وخلطو، دوكا نجي نعدلو هنا في ال boîte تاعي هذا هو وحا. على كل حال نديرها في براسها. بسم الله بسم الله بسم الله على بركة الله. نعدلو كامل هكا البنات، ندير بيناتهم هذا الفلفل الحار، حتى الفلفل هذا الاحمر البنات يجي به ما شاء الله، يجي بنين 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 بنين. هذا الفلفل بونفوق تاع ما على طريقه ميمتي ربي يرحمها البنات. شوف انا نعدل البطة هذه هكا هنا قدامكم، لازم البنات ما تخليوش الهواء فيها، وين تلقاو فراغ تحطوا، وين تلقاو فراغ تحطوا، فهمتوا؟ نديرو طبقه خضراء طبقه حمراء حتى نكملوا. انا ممكن جدا يجيوني زوج بيضات هذو الصغيرين. بنينه البنات، راني حندير له قرصة خميره، خلي لهم الجمعة طيبت بربوشه، بس والله غير كي سخفت عليه مع كسره خميره نتعشاه باذن الله. نشط البنات يا ريحه نتاعو تهبل تهبل، بنين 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 يسخف. نكمل نعمرو البنات ونعرفكم كيفاش نقفلو. ونزيد نقول لكم ملاحظة البنات، الفلفل هذا ما يتخباش تحت في الكوزي خارج الثلاجة، كي تخدموه لازم له الفريجيدار، يتحط في الفريجيدار. من تجبدو تاكلو نحيو كولو وقفلوا البطة مليح وخليوه في الفريجيدار، ما يروح ما يجي معاكم. المدة اللي بغيتوها يقعد معاكم في الفريجيدار، يقعد في الفريجيدار. بصح هذا ماهوش كي الطرش يا البنات نقول لكم حطوه تحت potager ولا. ولا هذوك المواد اللي نصبوهم، لا لا، هذا يتخدم directement ال frigidaire. كل ما يطول البنات في la sauce تاعو وكل ما يبرد البنات في la sauce تاعو، يجي بسم الله ما شاء الله، يجي يهبل يهبل. دوك هذيك la sauce اللي بقات كل البنات انا نلوحوها من الفوق، يعني نجيب فرشيطه ولا مغرف هذه، ها نلض هكا باش يهز لي بزاف البطاطا نتاعي، تهز لي بزاف. كيما نقول لكم، انا نحط الاحمر، نحط الاخضر، نحط الاحمر، نحط الاخضر، ولكن نبغي ناكل ننوع. يجي يا البنات اللي سخفتها تسمح لي، انا راني نخدم فيه وسخفت عليه، تفكرت ما كي تقولنا ها البنات نوضوا تاش يديروا لنا شي هذاك بومفور الفلفل المرقد. كاين بومفور البربوش هذيك الخشينه، وكان هذا ثاني الفلفل المرقد بومفور، يجي يهبل يهبل. ما تقوليش هكا تهضري tellement كي تفكرت المهم حنيت للماضي. صح، ربي يرحمك اما ويوسع عليك. والبنات لميتو في ال porte-manger هذه وهذه، ها واش جاني. هذيك ال quantité اللي درتها مع بناتي جاني هذه وجاني هذه. دوك هنا نجيب هذا اللي بقى لي هنا، السر كل هنا تاع الثوم البنات، نلوح في ال porte-manger هذه الاولى. هذه راني راح نخبيها البنات، دوك نقول لكم كيف نحتفظ بها. هكا نديرو هكا البنات، لازم ديروا الحركة هذه ها البنات، لازم تعبيوها مليح وتلضوها هكا مليح. وهذا ثاني اللي بقى لي هنا، la sauce اللي بقات لي البنات، نزيد شوي هنا. هذا هو دواها، شفتوا البنات، دواه الثوم هو مخلط الكل، دواه الثوم والكزبره، ونزيد شوي لهاد الجهة هذه. ها شفتوا البنات، هذا حنخبيه نكثر، وهذا راني حناكلو ثاني كيف كيف، ها ما يصار والو، كله فيه. ها البنات هنا واش ندير من بعد ما درتو في ال boîte هذو البنات. هذه ال boîte الصغيرة هذه راح ناكلها، نخليها هكاك البنات، ما ندير لها والو، نحطها هكا ها تاع السيليكون البنات. شوف هذه تقفل مليح هكا ونحطو في الثلاجة. هذه ماشي حنستهلكها قد ما تطول البنات في الفريجيدير، ما نقيسهاش، بصح اذا حليتها ناكلها direct في الفريجيدير. وهذه البنات نجيبو هذا الورق الشفاف ونقفل به ال boîte نتاعي مليح. علاه؟ باش ما يضربهوليش الهوا البنات. ها نعدل ميمتكم، ها نعدل هكا ولا الفلفل تاعي، ها باش تدخل لي كل هذيك la sauce فيها. شفتوا كيفاه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب الغطا نتاعها ونقفلها ونخليها. دابا درتو هذاك الورق الشفاف، نقفلو هكا مليح ونحطو في الثلاجة يبرد. كي يبرد مليح البنات، هذا راح قلت لكم راني درت له، هذا اللي درت له ال papier ما نقيسوش خلاص، نزيد نغلفو مليح نخبيه. وهذا اللي ما درتوش ال papier البنات راح ناكلو نستهلكو. راني قلت لكم والله tellement الريحة نتاعو عجبتني، غير قلت ان شاء الله راح ندير قرصة خميره نتعشى به اليوم. انا جا واش نقول لكم، بنتو في الكوزينة دوك هبطت عروسي بنتي، قالوا لي ريحته ها هو كي يفحفح يهبل يهبل. نتمنى راني فدت بناتي، واللي قلتوا لي انواع الفلفل اكتبوا وصفات فلفل طوشي ام اسامة، فلفل كوكوطه ام اسامة، راهم يجوكم الوصفات تاعي كل البنات. ها شوفوا البنات، هذا قلت لكم راح ناكل منه. شوف شوف شوف، يهبل يهبل، شهية طيبة. شوفوا البنات النتيجة النهائية جاي يهبل يهبل. نتمنى فدت بناتي، وجمعه مباركة للجميع ان شاء الله.